كرة الزمالك بتلعب لعبة بص العصفورة. طب شفتها؟ طب تعالى نروح لها. سابت الصفقات وسابت البلاوي اللي احنا فيها وحرقة الدم اللي احنا فيها كزملكاوية، وراحت تتكلم على التحكيم وتشتكي على التحكيم، واصل احنا عاوزين تحكيم اجنبي وخبير اجنبي وخبير ملوخية والجو اللي ملوش لازمة. انت عارف انت فيلم زكي شان لما الواد كان بيقول للبنت يقول لها ما شفتش في اخلاقك، ما شفتش في اخلاق. احنا بقى يا معلم المفروض الناس تقول لنا ما شفتش في بجاحتك. يعني انا ما شفتش في بجاحتك، ما شفتش في بجاحتك انت كزمالك او كاداره الزمالك اللي هي بتلعب لعبه بلعب باخد بعقل او باكل بعقل جمهور الزمالك حلاوه، اللي انا عشان انسيهم مشاكل الصفقات، انسيهم والهيهم في حته ان احنا المظلومين. اصل هو دايما ايه، عاوز تضحك على الزملكاوي وتهديه كده شويه، تقول له احنا مظلومين قوي، احنا المؤامرات علينا، احنا بص احنا الناس جايه علينا قوي، احنا بنخسر عشان هم بيظلمونا، احنا حسسه بالكلام ده، واقعد تقول الكلام ده كتير فهو هيصدق. فهو لما يقتنع بالكلام ده فهيهدى خالص. احنا مظلومين والله، فنقعد نلف في دايره بنخسر بطولات ومش عارفين حتى ننافس على البطولات. مش هقول لك بنخسر، احنا مش عارفين ننافس على البطولات. انت دوري يا معلم اهلي بيراميدز، دلوقتي القطبين في مصر اهلي وبيراميدز، القمه اهلي وبيراميدز. تخيل انت كزمالك ما بقتش موجود في الصوره، اخر سنتين انت مش موجود. هما الاثنين بينافسوا على الدوري، كاس مصر، سوبر مصري ما كنتش موجود. شاركت كده يا معلم في الفاينل قدام الاهلي وخسرت، ولكن برضو في النهايه انت مش موجود في الصوره، مش موجود لاسباب العقليه اللي اداره الزمالك خلاص هي عارفاها. هنصدر المشكله دي. ولكن لما نيجي بقى نرد على البيان اللي اداره الزمالك طلعت بيه وتقول لك احنا مظلومين علشان التحكيم، رغم ان انت لو بصيت من بدايه الدوري لحد دلوقتي واخر مباراه هي مباراه الجونه وفزنا ب 4-1 في مباراه اساسا فريق الجونه نايم مننا في الفانلة، سيبك من الكلام ده كله. ولكن هتلاقي مباريات كتير احنا كزمالك بكل امانه، مش هقول لك بقى اتجاملنا، لا، كان في اخطاء تحكيميه كارثيه كانت في صالحنا واتكلمت فيها كتير. مش هقول بقى احنا الحكام، لا، هو بص، هو التحكيم في مصر اصلا كوارث كوارث. مش هقول لك احنا بنتجامل واصل الفرقه الثانيه تتظلم، الاهلي بيتظلم، الاهلي بيتجامل، بيراميدز بتتجامل، ما مش هقول لك انا هقول لك من الاخر التحكيم خرابه، التحكيم كوارث. فخلينا مقتنعين بالكلام ده. ولكن من البجاح ان انت اساسا اخر فتره انت كنت مع التحكيم، لا يعني نسبة كبيرة جدا كانت في مصلحتنا، فاحنا مش هنقعد نضحك على بعض. لكن احنا بنحب نصدر جو المأموريات، جو المأمورية الناس كلها بتتأمر علينا، الناس كلها بتظلمنا، التحكيم ضدنا، الدولة ضدنا، اصل هم عاوزين الاهلي ياخد الدورة، اصل هم عايزين الاهلي ياخد البطولة، اصل مش عارف ايه، وده اي كلام ملوش اي لازمة. فزي ما هو قال ما شفتش في اخلاقك، فالناس هتقول لنا ما شفتش في بجاحتك. حرفيا ادارة الزمالك بجحة، احنا بجحين يخرب بيت البجاحه. تبقى انت يا معلم ظالم الفريق اللي قدامك وكسبان ظلم، وترجع تطلع تقول ضربني واشتكى وسبقني وبكى. لا، ده احنا اللي بنضرب ونشتكي وبنسبق ونشتكي، وفي الاخر نطلع ونقول احنا مظلومين.